صافي انا والو. صافي ما كاين. ها؟ تعطوني نتوما. شنو ندير نعطوك حنا؟ ماشي تعطوني، تعطوني نتوما. هذه الثومه قطعتها قشرتها. السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ بغيتكم تكونوا بخير وعلى خير، احسن الاحوال يا ربي. الله يسهل علينا وعليكم. توحشناكم اخوتي، الله يحفظكم. هذه غير الثومه قشرتها، خاص الجلوب ديالها ما كنخليهمش عليه يتلاحوا في الارض، قال كيجبدوا الصداع. والله الا قال لك الجلوب كيجبدوا الصداع ديال الثومه، خصنا نقي الجلوب حيدهم. تتعطيني المنوال. شوفوا اخوتي هاد البريمه، درت فيها البصله ودرت فيها الزيت، حيت شحال ما خدمت فيها. درت فيها دابا البصيله ودرت فيها الزيت تشحر، حيت شحال ما خدمت فيها. هادو الطبيصلات ديالها تا هما كيتوصلوا ديال الفخار زوينين. غنشارك معكم البصاره. البصاره كلشي كنعرفوها، دي الجلبانه والفول. انا خلطت الجلبانه والفول. انا هو ما بقات بوحدها، ماشي انا حدا والنساء. بقيتي بوحدك. وياه. محسن انت ما تعاونوش. كيعرف ياكل. ياك محسن. محسن. زيزرتي. ما كيدويش ساكت. شويتين فوق. صافي. عمك تسقي الجنب. قول اي حاجة بغيتي تقولها. زوين زوين. ردوا لي الماء. عندي اخوتي هادي وعندي البريمه الاخرى هي اللي فيها الكسكاس اللي كنقفل فيها. هادي زوينة هادي. عندي الجليبينه والفول، كتجي ساهله وزوينه. انا غسلت الجلبانه وغسلت الفول، غسلتهم مزيان حتى كتحبروا داك الحليب ديالو. درت راس كبير ديال الثومه. هاني انا هو القزبر، قزبر كارم. هاي صافي انا غندير، انا كندير القزبر كارم. قزبر كارم علاش تنديرو؟ باش ما تضرناش بصراحة، حيت الفول والجلبانه فيهم les gaz. انا هذه الطريقة اللي ما غندير لا ملحة لا حتى حاجة. غنسد الكوكوط مني غادي طيب عاد هذيك الساعة غادي نعطرها وندير لها الملح. علاش ما كنديرش الملحة فيها؟ حيت الملحة ما كاين الجلبانه وكاين الفول اللي ما كيطيبش، ما خصوش الملوحيه، كيكون شلوقي. ها ها صاحبتي قلت كوريه. غنسدو ملي غادي طيب غادي ندير لها واحد الطريقة زوينة. غنشوف على حسب واش غندير الطريقة البلدية ولا ندير الطريقة المدينيه. المدينيه كطحنيها، انا كنديرها بواحد الشطبات ديال الزيتون وكنبقى نمرق فيها بحال هكا، تنديرها في البلاد كتجي رائعة. كنديرها هنا ملي كطيب كنسوسها في هاد البريمه. ها هي غنسوسها في هاد البريمه. كنحطوا لها حنا البصله، كتجي زوينة اللي بغا يغزز البصله معاها. تندير فيها السوداني والكمون هما الاخرين عندي مطحونين، كديريهم من الفوق وديري زيت العود وكتجي زوينة صراحة. ياك السي محسن؟ ها الله يرضي عليك. راه كتعجبك البصاره؟ هذا مشى يلعب كره، هذا تضرب عليك الكره. سولتي شوية. ها دوي مع المتتبعين ديالك، قول لهم اخوتي انا قربت نحط لكم الخدمة اللي غادي نبيع. قربت نحط لكم les échantillons. ها لا نبيع ان شاء الله ديالي وديالكم احسن. قول لهم دعيو معايا راني غادي للطبيب. انا صافي قربت، صافي 3 ايام ولا 4 ايام وغنمشي على الطبيب. يقول لي غادي يقول لك على خير، غيدوز عندك كلشي بخير وعلى خير محسن. غتعاود المسائل ديالك وغدير كلشي. اخوتي بغيت نشارك معكم، الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم اخوت، الله يرحم لكم الوالدين. نوا نقسم الماء غادي نهضروا. الله يسهل عليكم اخوتي. دعواتكم مع واحد الولد دار واحد الحادثة بحال الشكل ديال محسن، هذه مسكين 6 سنين. اتصلت بيا الام ديالو، قالت لك حنا متبعينك وخدينا القوة منك وخدينا الشجاعة منك ومن محسن اللي بدا كيتحسن. الولد ديالها تا هو مسكين تضرب بحال هكاك للراس ولا بحال الشكل ديال محسن. عرفتي محن واحد اللي محاين ما نعاودش لك. وعرفتي مسكينه هضرت معانا وقالت لي راني غنتعاون مع محسن ولدي، ماشي انا، قالت لك ولدي اللي داير الحادثه، عنده مسكين 26 عام في عمره، سميتو عثمان. دعواتكم مع عثمان اخوتي. قول لهم على عثمان محسن. ديري بالشفاء، الله يعطيكم الستر. هاد عثمان، سميتو عثمان، ما يستاهلش هادشي، ولكن ربي اللي كتب لي هادشي، الحمد لله. المهم دعواتهم مع عثمان. دعواتكم اخوتي مع عثمان، الله يسهل عليكم. عرفتي مو شافت الفيديو، قالت لي راه خالتك حكيمة ليحه مسكينه واحد الفيديو على محسن، بغات دير لي الراديو الكبير وبغات دير هذاك الشيء، كتطلب مساعده. هو يقول لها حتى انايا، قالت لي من العينين ديال ولدي كنعرفوا اشنو بغى يقول. تا هو مسكين داير ديك ال trachéo ديال هنايا وباقي مسكين لاصق ليه داك الشيء، دوك الالات وداك الشيء، وما تيهضرش. وبدات تهضر معاه وبدا كيقول لها قال لها حتى انايا واخا انا هكا مريض بغيت نساعد محسن، صيفط لي داك الشيء اللي قسم الله حتى انا نعاون هذاك الدري. شوف اخوتي، هو مريض وفي هذه الحالة وتعاون مع محسن، قسما بالله تتعاون معاه مسكين. وقالت لك دعواتكم مع عثمان، يا ربي تشافيك عثمان. وانا قلت للمتتبعين عثمان دعيو معاه، داير حادثه بحال محسن مسكين، 6 سنين هذه هو طارح الفراش، ما كيتحرك ما حتى شي حاجه، الا ما هزوه بحال هكا بحال واحد البوجي كيجمعوا فيه مسكين، ما كيتهز ما حتى شي حاجه. محسن راه الحمد لله ولا شويه، وعثمان مسكين راه باقي عثمان محن. ودعواتكم مع عثمان. شوفوا الانسانية خوتي كي دايره، شوفوا الاخلاق. هو مريض مريض، وتفكر واحد مريض تيقول لك الا صح محسن بحال صحيت انايا. الله يحفظك يا عثمان، الله يشافيك يا عثمان، ويحفظ لك ميمتك ويخليها ليك. امو كتوريه الفيديوهات وكتقول ليه ما تيأش عثمان، حتى غتجي يوم من الايام وغتولي بحال محسن، واكيد عثمان غتولي بحالك بحال محسن. عافاكم دعواتكم كلكم مع عثمان، الله يسهل عليكم. انا ما كنعرفش هذاك الولد، ولكن راه ملي عيطات مو واتصلات وحكات لينا راه صافي انا راني تشللت. نعم انا رجعت معكم اخوتي، شوفوا البصاره ديالنا، شوفوا البصاره كيف ولات فنه. دابا عاد غادا ندير لها الملحة، الملحة ما درتهاش في الاول باش يطيب داك الفويلات وجلبانه. السر ديالها الزوين هي تشدي الثومه حتى الاخر وتحكي دريز ديال الثومه ولا جوج، كتبقى فيها ديك النكهة زوينة. ندير واحد شوية د الزيت يبننها فقط. غتجمر هنا مزيان، شوف يا سلام. هادو هما الطواجن اللي نحطهم فيها. شوف شحال كتجي لذيذة. هادي السودانية والكمون طاحناها بيديا. غنحط القزبر مطحون تنديرو معاها اللي بغى ياكلو على حسب les gaz باش ما يضركش لا فول لا جلبانه. وهادي البصيله ديالنا خضاريه، كاين اللي كيبغي يغزز معاها البصله كتجي تاني زوينة صراحة. هذا هو الخبيز ديالنا، هو خبيز غزال ديال الزرع. ايوا ملي غنبغيو نحطو انا غنشارك معكم وغتشوف كي غتجي زوينة. هانتوما. وجدات، ها بصارتنا وجدات، ها البصاره وجدات. مزيان، تلقى شي جمعيزات. جمعيزات. والله شدي شي حجيره برك، حطي خابيه قدام. ياك؟ مزيان والله، مزيان ديال البلاد هادي. درتها حقيقيه. درتي المراق؟ لا، ما درتش المراق، ما صايبتيش ليا. دابا نصايبوه ان شاء الله، نهود الماكرو، نصاوبوه كيتصاوب ماكرو. ياك؟ المراق ديال البصاره كيتصاوب في ماكرو ولا في مرجان، ناخذ تمايا. المراق اخوتي هو كنشدو الشطب ديال الزيتون، العصي ديال الزيتون، كيديروا بحال هكايا. كيعرفوه كيعرفوه. كيعرفوه الناس. كيعرفوه الناس. بحال الشكل ديال الطراب. عود، وكيكون فيه عود وكتبقاي تحركي. كيبقاو يطربوا به. حيت زمان ما كان طراب، طحانه لا طراب. يديك لا والو، كان هو سميتو المراق، تيقولوا الطراب بحال المراق. شي بحال الطراب ديال المايونيز، وهو الطراب ديال العود. هو اللي كيخدم البصاره، وهذا ديال المايونيز يخدم البصاره بحال. وعرفتي داك كيجي بنين ديال الزيتون، ياك؟ كيطلق البنه، وهذه هي كتطلق البنه. شتو هذه دابا كتجي لذيذه، غتعطي واحد المذاق غزال. هانت. ايوا حنا غنحطوها دابا، هي غنطفي عليها، نحطو البصاره ديالنا. بسم الله. فنية. الا ما طيحتيش البصاره على الجناب في هاد الفخار، بحال ما تسميتيش راكي طيبتي البصاره. شي رائع، ما شهيتكم فيها خالص. غنغطيوها هكا، هادو هما الطبيصلات ديالنا. وحده غادي نعطرها، وحده غنخليها ساك. الدراري ما تيبغيوش داكشي، عرفتي كي كتجي هاد الكمون والسويديه تتجي يا سلام. وهذه الزويته ديالنا جديده. تما خوتي الطويجنات، ها البصيله، ها الخبيز. ايوا هانتوما كي جاكم هادشي، ردوا عليا.